va voir l'approche de l'imputation rationnelle, c'est-à-dire le calcul par la méthode de l'imputation rationnelle. Donc, pour comprendre l'imputation rationnelle, on passe par la problématique. Je n'ai la problématique. On dit P2, période 2. La période 2, je vais la considérer comme une période normale. On dit la production. Normalement, تنصيب 1000 articles. كل article تيتقام عليا ب5 درهم ديال لي شارج فاريابل. و لي شارج فيكس نعتبرهم مثلا باغ اكزومبل هو الكرا. عندي محل كاري ب1000 درهم تنخدم فيه. تنصيب 1000 برودوي تيتقاموا عليا ب5 درهم البرودوي. دونك بشحال تيتقاموا عليا هاد 1000 برودوي؟ دونك 1000 5 دراهم، دونك 5000 درهم ديال لي شارج فاريابل، نزيد عليهم هذاك اللوكاسيون ولا داك اللواي اللي عندي 1000، دونك صافي 6000. دونك 6000 فاش تنقسم على 1000 اللي صيبت تتعطيني 6. دونك هنايا تنسمى عندي ان كو دو برودكسيون ديال 6. فين كاين البروبليم؟ هو دي بيريود دو سو برودكسيون et des périodes de surproduction. Les périodes de surproduction هي فاش تنصيب قل من هذاك الشيء اللي تنصيب في النورمال. و لا بيريود دو سوربرودكسيون هي فاش تنصيب اكثر من هذاك الشيء اللي تنصيب في النورمال. نشوفوا حنايا لا بروبليماتيك شناهي. هو فاش غادي نصيب هاد ال 500 هاد الشيء ما تبدلش. هانتوما شوفوا معايا شارج فاريابل فيكس، شارج فاريابل فيكس اللي تبدل غايه لا برودكسيون في لا بيريود. دونك هنا عندي 500 في 5، دونك 2500 ديال لي شارج باش نصيب 500 ضربتها في 5 هي 2500، نجمعها مع 1000 هي 3500. 3500 الا قسمتها على شحال صيبت تتعطيني 7. بلا ميم ميثود هنا فاش صيبت 2000 في 5 هي 10000 ونزيد عليها 1000. باردون هنا نشوف الكالكول. دونك 2000 في 5 هي 10000 ولي شارج فيكس هما 1000. دونك هنايا الكو دو برودكسيون باردون هو 11000. دونك كتعطيني هنايا 5 اونس. دونك سي با سا البروبليم. دونك هنا عطاتني 5 اونس. دابا لا كيستيون، واش هاد البرودوي واش تيتقام ب6 ولا واش تيتصيب ب6 ولا ب5 ونص ولا ب7؟ حنايا في لا لوجيك ديال لامبيوطاسيون راسيونيل تتقول لك بان البرودوي راه عنده كلفه وحده، يا تيتصيب ب6 تيتصيب، ماشي مره تقول لنا تيتصيب ب6 ولا غنقول لك مثلا هاد الستيلو راه مره تيتصاوب بدرهم، مره بدرهم ونص، مره ب10 دراهم. منين جا هذا المشكل هذا؟ هما ان هاد لي شارج فيكس ما تيتبدلوش. دونك شنو لا ميثود دو لامبيوطاسيون راسيونيل؟ تتقول لك il faut ajuster هاد لي شارج فيكس ولا دي نوتر مانيير éliminer la répercussion ديال لي شارج فيكس على لو كالكول دي كو. كيفاش نديروا لا إليميناسيون؟ تناخذوا الكويفيسيون دامبيوطاسيون راسيونيل، تناخذ لاكتيفيتي ريال على لاكتيفيتي نورمال. شحال صيبت؟ 500. لاكتيفيتي نورمال هي 1000. دونك فاش تنقسم 500 على 1000 تتعطيني كويفيسيون دامبيوطاسيون هو 0.5. تنشد لي شارج فيكس اللي عندي اللي ديال هذاك اللوي تنضربها في 0.5 تتعطيني غير 500. دونك شنو تيتبدل في هذا الكالكول هذا؟ ما ناخذش 1000 ديال لي شارج فيكس ديال اللوي، غناخذ غير 500. دونك فاش غندير 2500 مع 500 هي 3000 مقسومه على 500 ارتيكل تتعطيني 6. بلا ميم مانيير هنايا الكويفيسيون دامبيوطاسيون خديت لا برودكسيون ريال قسمتها على النورمال عطاتني ان كويفيسيون دو 2. دونك لي شارج فيكس امبوتي خديت لي اللويي ضربته في جوج عطاني 2000. فاش غادي نبغي نحسب 2000 في 5000 ما غاديش نزيد 1000 ديال اللويي، غادي نزيد 2000. دونك ولات عندي 12000. فاش غادي نقسم 12000 على 2000 اللي صيبت عطاتني 6. دونك ولات 6 6 6 au lieu de 6 7 5. Donc هنايا l'imputation rationnelle elle corrige les anomalies de calcul affectées par les charges fixes. نشوفوا كيفاش غادي نديروا لها دابا exercice normal. Donc هنا au cas où عطاونا exercice في l'imputation rationnelle غادي يكون
le tableau comme le suivant. Donc, خدمنا هذا l'exemple. Le même exercice. هذا هو le même exercice اللي عندنا. لا ترجع l'énoncé. Donc, هذا هو l'exercice اللي كان عندنا. هذا هو l'exercice اللي كان عندنا. دونك إلا عطاو l'imputation في exercice عطاو فيه l'imputation rationnelle، شنو هو اللي تيتبدل هنايا في l'exercice؟ اللي تيتبدل هو غيبقاو لي ميم دوني، غاهو كل سيكسيون ادمينستراسيون ولا entretien approvisionnement production، كل وحده غادي يقول لي شحال فيها ديال لي شارج فيكس وشحال ديال لي شارج فاريابل. شحال هنايا في لادمينستراسيون 26000. دونك 26000 تيقول لي فيها 10000 فيكس و 16000 فاريابل. شحال عندي هنايا في الديستريبيسيون عندي 20000 تيقول لي فيها 5000 فيكس و 15000 فاريابل. واش تيعطيوني هنايا؟ تيعطيوني لي كويفيسيون دامبيوتاسيون راسيونيل. سا فو دير هاد الشيء، هاد الخدمه اللي قلت لكم هنا ديال هاد لي كويفيسيون هنايا ما تنديروهاش. لاكتيفيتي غير على لاكتيفيتي نورمال، كيما لقيت هاد 0.5 وكيما لقيت هاد 2 هما عطاهم لينا. دونك شنو هي واحد في لونتروتيان في لادمينستراسيون؟ سا في دير هنايا ما كاين حتى شي شونجمون، اللي ضربتيها في واحد بقات هي. هنا في لابروفيزيونمون بحال قلتي 0.5 سوز اكتيفيتي سور اكتيفيتي. صيبنا قل من الخدمه اللي موالفين نديرو، هنا بعنا اكثر من القياس اللي موالفين تنبيعو. دونك بور روتونير شنو هو اللي تيتبدل ما بين اكزرسيس بلي كو كومبلي و اكزرسيس بلامبيوتاسيون راسيونيل، هو انه هنا في لي سيكسيون اوكسيليير خاصهم يعطيونا الديتاي ديال كل وحده شحال فيها ديال الفيكس وشحال ديال الفاريابل. ولاحظوا معايا هنايا هاد الكماله ديال الطابلو راه هي لا ميم. هنا شنو نبدل؟ زايدين هنا واحد جوج سطوره ولا ثلاثه، هنا بحال وهنا في هاد لا لين عاطينا كل وحده اون ديتاي شحال فيها. ندوزو للكالكول. دونك هذا هو ليكزارسيس اللي عندي. كيفاش غادي نخرج هاد الطابلو ديال ريبارتيسيون دي شارج انديريكت؟ خصني نخرج لي شارج امبوتي، هما اللي كنت خدمت عليهم قبيله هنايا. فاش تنقول لكم شارج فيكس امبوتي تناخذوا داك اللويي تنضربوا في الكوفيسيون. دابا حتى هنايا غادي نشدوا لي شارج فيكس غادي نضربهم في الكوفيسيون. 1000 واحد تعطيني 1000، 1000 واحد حتى هي 1000، 6000 0.9 5400، 1000 0.5 5000، 5000 1.2 تعطيني 6000. اشنو غادي ندير باغ لا سويت؟ خاصني التوتال دو ريبارتيسيون بريمير دو لامبوتاسيون راسيونيل. تنرجع تناخذ شارج فيكس امبوتي تنجمعها مع شارج فاريابل. 1000 على 16000 هي 26000، 1000 على 7000 هي 17000، 5400 مع 4000 9400، 5000 مع 3000 35000، 6000 مع 15000 21000. Total de la répartition primaire de l'imputation rationnelle تيكون بيان سور نبدل على التوتال ريبارتيسيون بريمير اللي كان عندنا الاول. شنو هو اللي تبدل عندنا هنا في هذا ليكزارسيس بارابور لا ميثود دي كو كومبلي؟ الا شفتوا معايا هنايا 26000 17000 بقات هي 26000 17000. اشنو هو اللي تبدلوا هادو؟ ابروفيزيونمون برودكسيون ديستريبيسيون. دونك بيان سور علاش تبدلوا هادو؟ تنقصوا. علاش؟ لان لي كويفيسيون دامبيوتاسيون كانوا صغار. دونك 5000 هنايا كانت عندي 10000 بقات غير 9400، دولا جمعتهم 40000 بقات غير 35000. باغ كونطخ هادو حيت الكويفيسيون طالع تزادوا. دونك 15000 مع 5000 هي 20000 ولات 21000. Et comme ça, on a corrigé, comme on a déjà dit, l'influence ou la répercussion des charges fixes sur le calcul le coût de production. Donc, هنايا اللي بغيت نقول هو حد هنا ولا عندي exercice عادي. Je répète, خديت لي شارج فيكس ضربتهم في لي كويفيسيون لقيت لي شارج فيكس امبوتي جمعتهم مع لي شارج فاريابل حطيت total de répartition ديال l'imputation rationnelle. دابا ولا عندي exercice عادي.
شنو هو ليكزارسيس عادي باش نرجعوا ليكزومبل ديالنا. بقات عندي هنايا لادمينستراسيون 26000 وهنايا 17000. هي هادي 26000 و 17000. غادي نعاود ندير لو ميم كالكول اللي كنا درنا قبيله ديال ا و او باش نلقاو 30000 و 20000. ها هما لقيتهم. وغادي ندير لهم ريبارتيسيون على حساباش، على حساب لو ميم اكزرسيس اللي عندنا 10%، 20، 30، 40 ايتترا. يعني لو ميم اكزرسيس اشنو اللي تبدل فيه؟ غا فرقنا لي شارج فيكس على لي شارج فاريابل، ضربناهم في الكويفيسيون دامبوتاسيون باش لقيت لي شارج امبوتي، و تنكمل خدمه عاديه. نشوفوا اشنو تبدل في الكالكول. بقى عندي هنايا لو ميم اكزرسيس، توتال دو ريبارتيسيون سكوندير 0 0. بقاو عندي هاد لي فالور. شنو هو اللي تبدل هنايا؟ في الاول في لي كو كومبلي خدمنا ب 10، دابا غادي نخدمو ب 967. في البرودكسيون كنا حسبنا 30.5 في لي كو كومبلي و 68 في الديستريبيسيون، دابا غادي ناخدو 28/70. دونك سي تو. دونك هو الى شفتو واحد ليكزامان ديال 2018 عاطين لو ميم اكزرسيس، قال لك حسبوه بلي كو كومبلي و بلامبوتاسيون راسيونيل. دونك بلي كو كومبلي احنا شفنا ليكزرسيس الاول بلي كو كومبلي كيفاش خدمناه. فاش غادي يعطيك لامبوتاسيون راسيونيل غادي تعاودوا تنقلوا لو ميم طابلو وتبينوا شارج فيكس مع شارج فاريابل باش تضربوا لي شارج فيكس في لي كويفيسيون دامبوتاسيون راسيونيل يتبدلوا، عاد نعاودوا نجمعوهم مع لي شارج فاريابل باش يولي عندنا من لهنا لهنا، ولا عندي اكزرسيس نورمال. دونك لامبوتاسيون راسيونيل اشنو تتبدل لينا في ليكزرسيس ديالنا؟ تتبدل لينا اونيكمون هاد لي بروميي لين. علاش؟ هادوك لي فالور اللي غادي يكونوا عندي ما تيبقاوش هما بحال تيتبدلوا هنا من هنا لتحت. ها ولا عندي اكزرسيس عادي تنكمل بنفس الخدمه، نفس الحساب ا و او ونفس لا ريبارتيسيون، و تنجمع لي ميم زونيتي كلشي بحال غا هادو اللي تيتبدلوا. وكيفاش غادي نكمل بيان سور ليكزرسيس ديالي؟ ها هو ليكزرسيس بحال دابا هنا 10 ما غناخدش 10، شحال غادي ناخد؟ غادي ناخد 967. وغادي نكمل ليكزرسيس ديالي عادي. فاش غادي نوصل لهنا ل 30.5 ما غناخدش 30.5 في لامبوتاسيون راسيونيل، غادي ناخدو غير 28. ونكملوا ليكزرسيس ديالنا ديما عادي. فاش غادي نوصل لي الكود روفيان اوليو باش ناخد هنايا 68 غادي ناخد هنا في لامبوتاسيون راسيونيل لقيت 70. J'espère que j'étais assez clair et merci pour votre attention.